بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوادمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحدثنا شيخنا وسيدنا فضيلة الشيخ محمد قاسم حفظه الله تعالى وأكرمكم في الدارين. حدثكم فضيلة الشيخ صفة المحدثين مؤسس الجامعة الحقانية الشيخ عبد الوهاب رحمه الله تعالى، وحصل لكم الإجابة عن فضيلة الشيخ صفة رحمه الله تعالى، وعن فضيلة الشيخ عبد الرحيم السوادي رحمه الله تعالى. قالوا حدثنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني عن فضيلة الشيخ الهند محمود حسن الديوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتي وشيخ العلامة فقيه العصر الرشيد أحمد الجنجوي. وحصل لكم الإجابة عن الشيخ سيد محمود السندري الدروي عن شيخ العلامة رشيد أحمد الجنجوي، وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي. وحصل لكم الإجابة عن والدكم فضيلة الشيخ مولانا محمد أحمد المعروف المهتم بالباباجي. قال حدثنا الشيخ المكرم الثقة الأمين العلامة نصير الدين البوشتري. قال حدثنا الشيخ العجم القائم بن البنجابي. قال حدثنا الشيخ أحمد بن سهر الفوري. قال حدثنا الشيخ المكرم شاه محمد إسحاق الدهلوي عن شيخ عبد العزيز الدهلوي عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي. قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي. قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي. قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي. قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشناوي. قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد النبوي عن الشيخ زكريا بن محمد بن يحيى الأنصاري. قال قرأت على الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن حبيب الصلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ سراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهربي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن الشيخ أبي محمد بن عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الكربلي عن الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بفيوزهم وعلومهم أجمعين. آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسط والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن هشام قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة
عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله